ولدني أبو بكر الصديق مرتين، هلم إلي أريك عجبا. صفحة طوتها الأيام عنا زمنا طويلا، وحينما استوقفنا التاريخ أخرج لنا من جيبه هذه الصحيفة التي ما زالت شاهدا على المحبة والقرابة بين آل البيت والصحابة. وحين طالعنا حروفها تصدرت هذه العبارة الرائعة وجه الصحيفة: ولدني أبو بكر الصديق مرتين. القائل هو جعفر بن محمد بن علي بن الحسين بن علي بن أبي طالب رضي الله عنهم أجمعين، الملقب بالصادق. إنه يزهو بأصوله التي تمتد إلى أبي بكر الصديق رضي الله عنه، جده لأمه أم فروة بنت فقيه أهل المدينة القاسم بن محمد بن أبي بكر، وهذه هي الولادة الأولى. أما أمها فهي أسماء بنت عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق، وتلك هي الولادة الثانية. وما الذي حدا بالباقر ليتزوج من أم فروة بنت القاسم بن محمد بن أبي بكر الصديق رضي الله عنه؟ فلا مطمع سياسيا ولا رغبة اقتصادية، إلا الحب والوفاء والتخير للنطف. أتدري متى كانت هذه الزيجة؟ لقد كانت بعد وفاة أبي بكر بقرابة 70 عاما، لتكون شاهدا على أن علاقة الصحابة بآل بيت النبي صلى الله عليه وسلم لم تفتر يوما. يقول جابر الجعفي عن محمد بن علي قال: أجمع بنو فاطمة على أن يقولوا في أبي بكر وعمر أحسن ما يكون من القول. ومما أخرجه الدارقطني عن جعفر الصادق عن أبيه محمد الباقر أن رجلا جاء إلى أبيه زين العابدين علي بن الحسين رضي الله تعالى عنهم، فقال له: أخبرني عن أبي بكر. فقال: عن الصديق. فقال الرجل: وتسميه الصديق؟ فقال له: ثكلتك أمك، وقد سماه صديقا رسول الله صلى الله عليه وسلم والمهاجرون والأنصار، ومن لم يسمه صديقا فلا صدق الله قوله في الدنيا ولا في الآخرة. هذا وتبقى هذه العبارة التي تناقلها الناس عن جعفر الصادق رضي الله عنه تتردد في مسامع الدنيا: ولدني أبو بكر الصديق مرتين. قف وانظر وتأمل في سير النبلاء، هذا الصادق جعفر وإمام العلماء، يحكي عن معدنه بفخار وثناء، يحكي عن معدنه بفخار وثناء. الجد أبو بكر والجدة أسماء، الجد أبو بكر والجدة أسماء.